عليكم. اهلا وسهلا. بالنسبه للزلاب de deuxième année bac, branche sciences maths, PC, SVT, toutes les branches تيقدر بعض المرات ليكزارسيس ديال ديبول ار ال يكون مغاير تماما على لي كيسيون كلاسيك اللي ممكن كتشوفوها. شنو اللي غيكون مغاير فيه؟ هو دو جينيراتور جي بي اف. ما تيكونش عندنا ان جينيراتور ديال دو طونسيون. دونك جينا اليوم نصايبوا اون فيديو نشرحوا فيها هاد لو كا سبيسيال ديال ان اكزارسيس دان ديبول ار ال. Donc, on a un dipôle RL avec un générateur GBF. Donc, le même circuit, mais avec un générateur GBF qui délivre un courant triangulaire. Donc, il y a le prof, il y a l'oscilloscope déjà branché, avec l'écran d'oscilloscope qui est la valeur de R, la résistance 5 kΩ, les valeurs de la sensibilité verticale SVA et SVB, c'est deux entrées, les valeurs diagonales, ou la valeur de sensibilité horizontale. On va attaquer l'exemple, nous jouons les questions qui sont faites, mais je connais bien des rayons cool. Très bien. Donc, la première question, c'est montrer que UAM égale à moins L sur R DUBM sur DT. Qui fait je montrer l'expression. Bismillah. Donc, nous نشوفوا هذا الشيما. احنا عارفين بان l'oscilloscope visualise les tensions اللي كيمشيو من لا ماس لونطري، اللي كيمشيو من لا ماس لونطري، يعني كيفيزياليزي هاد لا طونسيون وكيفيزياليزي هاد لا طونسيون. Toujours, l'oscilloscope visualise la tension اللي غادا من لا ماس لونطري، حنا كنسميوها الدراري بالدعابه باش يعقلوا بها من الشطابه لكراها. يعني هاد لا طونسيون اللي عندنا هنايا سي اون طونسيون يو ا ان، وهاد لا طونسيون اللي عندنا سي اون طونسيون يو بي ام. Très très bien. مزيان. Donc هادو ce sont les tensions visualisées par l'oscilloscope. كنجي هناك افيك كولور واحد اخر كنرسموا لي طونسيون اللي عندنا في لو سيركوي. اي جايه من هنايا، هذه عندنا اي هنايا، قرايتنا كتقول لنا بان لا طونسيون انفيرسون مع اي سي اون طونسيون يو ال، ولا طونسيون عاوتاني هنايا اللي جات عندنا اي هنايا لا طونسيون انفيرسون مع اي سي اون طونسيون يو ار. تري تري بيان. دونك داويناتك من الشيما تيبان لك بان هاد الناس بجوج عندهم ميم سونس. دونك يو ا ام، دونك يو ا ام سي لا ميم شوز كو يو ال، بمعنى راه هي ال دي اي سو دي تي. علاش؟ عندنا لا موبيل ادايا، ما عندناش لا ريزيستونس. تري بيان. مي هنايا عندنا لو سونس اوبوزي، بمعنى عاوتاني عوينه واحده اخرى، بمعنى ان يو بي ام ايكال موان يو ار ايكال موان ار فوا اي. دونك كنسميو هاد دوز اكسبرسيون، ليكسبرسيون 1 اي ليكسبرسيون 2. كيفاش غنلقاو ليكسبرسيون الاولى؟ غنقلبوا على اي من هنايا، غنديريفيوها غنعوضوها مزيان. دونك 2 ليكسبرسيون 2 بوان. شنو عندنا؟ عندنا الاي كتساوي موان 1 سور ار فوا يو بي ام. تري بيان. انا فاش غنبغي هنا ما غنبغيش اي، غنبغي ديريفي، دونك جو ديريف اي. دي اي سور دي تي ايغال موان 1 سور ار سي اون كونستانت فوا دي دو يو بي ام سور دي تي. دونك هنايا عاوتاني غنرجعو remplaçant dans l'expression 1. طق طق. شنو غادي يولي عندك؟ غادي يولي عندك يو ا ام هي كتساوي هذا في هذا غيعطيك لي موان ال سور ار فوا دي يو بي ام سور دي تي. تري تري بيان. مزيان. La question numéro 2. Q2. Très bien. Q2, c'est identifier. Mais c'est un prof. De la courbe en noir, la courbe numéro 1, ou de la courbe en rouge, la courbe numéro 2. Identifier les courbes 1 et 2. طق طق. دونك هنا شنو غنكتبو؟ مزيان شويه. حنا عندنا لو جينيراتور ها هو لو جينيراتور délivre une tension ou un courant triangulaire. يعني la tension اللي qui dépend, il y a un courant triangulaire, il y a un I triangulaire. Donc la tension qui dépend de I, c'est une relation triangulaire. Je connais fait I, il y a deux bouges. Il y a un I sur DTI, il y a un donc UBM, il y a un triangulaire. Automatiquement,
هنايا حيت عندنا يو بي ام تيساوي موان ار اي، عندك هادي تريونغولار حتى هذا غيكون تريونغولار، دونك يو بي ام دونك غيكون عندك هنايا يو بي ام تريونغولار. تريونغولار مازال ملي كتحط الاستاذ هذا الشيء هذا ديك الساعه كتقول له بان واحد لاكورب واحد غتكون ديال شكون ولاكورب جوج غتكون ديال شكون. شكون هو التريونغولار هنا عندنا هو الجوج، دونك هو يو بي ام، دونك جوج هو يو بي ام حيت يو بي ام تريونغولار، جوج عندنا تريونغولار هاهي، والواحد غيكون عندنا شكون هو، غيكون عندنا هو يو ا ام. تري تري بيان. لا كيسيون كو 3 اللي كتكون دائما هادشي كيبقى يتعاود متخافش منه، لا كيسيون كو 3 اللي كتكون عندنا دائما شكون هي؟ سي كالكولي ال calculer L. Très très bien. مزيان. انت مولف L كتجيبها يا اما من طو يا اما ملي كتكون عندنا لا كورب اكسبونونسيال. دابا لا. دابا غنحاول نجيبو من هاد ليكسبريسيون. وشنو غنلقاو L دابخي ليكسبريسيون هادي من هنايا؟ شنو غنلقاو L ايكال. هنايا غتولي عندك موان R فوا U A N لو تو سور D U B M سور D T. Très très bien. Donc R عندنا غنمشيو دابا on cherche UAM la valeur و on cherche DUBM sur DT. دونك غنجيو هنا عارفين بان UAM شكون هو الواحد، يعني هو هذا اللي عندنا هنايا اون نوار ها هو صافي ريكتانغولار. لو بروبليم هو انه هنا كياخذ دي فالور فاريابل، مرات يكون نيجاتيف مرات يكون بوزيتيف، مرات يكون نيجاتيف مرات يكون بوزيتيف. اول حاجه غنوصلك لها في ليكرون دوسيلوسكوب. دائما تخيل بان هنايا عندك واحد لاكس، هاد لاكس عندنا هنايا عندك واحد لاكس هنايا، عندك واحد لاكس ديال او، وهذا اللي عندنا هنايا طق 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 سي ان اكس دو طون دائما. دونك الا بغيت تحسب لا فالور هنا غتلقاها نيجاتيف، وبغيت تحسب لا فالور هنا غتلقاها فالور بوزيتيف. دونك شنو غندير؟ توجور جو ترافاي دون اون دومي بيريود، حيت هذا سي اون طونسيون بيريوديك. دونك خاصنا حنا نخدمو هذه هي لا بيريود طلع هبطه، دونك حنا خاصنا نخدمو دون اون دومي بيريود تي سور دو، ولا واحد غيخدم هنا وواحد غيخدم هنا غنلقاو لي ميم فالور. دونك توجور كتقول الاستاذ هنايا اون ترافاي، ولا الاستاذ اصلا تيقولها لك اون ترافاي دون اون دومي بيريود تي سور دو طق طق. دونك الا جينا لهاد لا بيريود انا غنخدم هنا، جينا لهاد لا بيريود شكون هو يو ا ام؟ شكون هو يو ا ام؟ d'après la définition ديال l'oscilloscope c'est le nombre de divisions, c'est le nombre de divisions fois la sensibilité verticale. Puisque on a deux sensibilités verticales, on va dire même UAM, donc on va donc SVA. Très bien. Application numérique. Nombre de divisions. هابط بالنسبة لهذا هو O. هابط بالنسبة للزيرو. هابط بالنسبة للزيرو دو ديفيزيون. يعني هنا عندنا موان 2. و SVA عندنا 0,2. donc عندنا 0,2 يعني غنلقاو موان 0,4 فولت. Très bien. دابا غنمشيو نقلبو على شكون؟ على دي يو بي ام سور دي تي. غنجيو دونك عافاك هنايا دي يو بي ام سور دي تي ايكال. حنا توصينا لكم شحال من مره سواء في الالكتريسيتي سواء في النيوكليير سواء في لا ميكانيك سواء في اي كورب، الا كنتي كتقلب على بصفه عامه الا كنتي كتقلب على الدي ديال هاد الناس، على الدي ديال هاد الناس سي لو كويفيسيون ديريكتور. دي دو اي سور دي اكس توجور غرافيكمون سي لو كويفيسيون ديريكتور. باش نكونوا واضحين، الا كانت عندنا لا كورب سي اون دروات سي لو كويفيسيون ديريكتور دو سيت دروات، الا كانت عندنا لا كورب اكسبونونسيال ولا شي حاجه كناخذوا لا طونجون. دونك هنايا هذا غنخرجوه لو كويفيسيون ديريكتور ناقص ناقص. غتاخذ دو بوين، خذ معايا دو بوين، غناخذ انا وياك هاد لو بوين وغناخذ انا وياك هاد لو بوين. سمي مثلا هاد لو بوين هنايا ا، سمي هاد لو بوين مثلا هنايا بي. دونك شنو غنديرو؟ غنديرو يو ا، غنديرو سيدي يو ا على تي ا، ولا غنديرو يو بي على تي بي. عادي جدا. خذ معايا لي فالور ديالك عادي ها. يو ا بروجيكسيون ديال يو هنايا شحال غتلقى؟ واحد جوج ثلاثة، دونك عندنا هنا ثلاثة، عندنا هنايا ثلاثة ناقص يو بي بروجيكسيون ديال يو بي عندك موان 3 يعني ناقص ناقص ثلاثة، عندك هنايا موان 3، ولكن هادو غير لي ديفيزيون خاصنا نضربهم في اس في بي. علاش؟ حيت هنا عندنا لا طونسيون يو بي ام تي ا بروجيكسيون ديال على تي عندك دو ديفيزيون، دونك عندك هنايا جوج ها هي. الاخر بروجيكسيون ديال هذا على هنا تبقى زيرو، ها هو موان زيرو، ولكن هادو بجوجهم غنضربهم في اس اش بمعنى 3 ناقص ناقص 3 هي شحال؟ هي 6 في اس في بي. اس في بي عندنا هي شكون؟ هي 5
هنايا عندنا جوج، هي عندنا هنا جوج مضروبه في 10 بيسونس موان 3 كيعطيك هادشي. صافي 5 30 على جوج 15 ديال الطار الفوق غتولي عندك هنايا 15 10 بيسونس 3 فولت. من بعد tu remplaces كتلقى بان ال ايغال موان ار شحال عندها 5 كيلو، دونك عندك 5 10 بيسونس 3 في يو ا ام شحال لقينا موان 0,4 ها هو لو تو سور 15 10 بيسونس 3. تري بيان تجي غتحسبو غتلقى هداياش بالاونغي. دونك الله يرضي عليك هاد المثال عقل عليه، عاود خدمو، لي كيسيون ديالو ما كيتبدلوش، ما غتلقاه حتى شي وطني بيسي، ما غتلقاه حتى شي وطني سيونس مات، فايت محطوط في ناسيونال اس في تي. الله يجازيكم بخير، خدموه دائما، خدم كلشي باش تهنى من كلشي. السلام عليكم، الله يعاونكم.